شوفوا ترى طارو هذا نبداو بيه. علم هذا MP ولا تيربو؟ واش سموك؟ 505. واش ماشي؟ 2505 2025. يعطيك الصحة، ميرسي. متابعي Autovortex، مرحبا بكم. دوك نعطيكم الاسعار ونديروا دوره. سمعتوا في الميكرا دي يا بابا؟ الله يبارك، 225 ميكرا، سيارة مليحه، غليت بزاف، ها 2015. جماعة اللي يجي ماذا بكم partage، دير j'aime، يلحقك ال mise à jour من السوق. اليوم دخلت قوة تاع اوكتافيا، c'est bizarre. هذا هو السوق. علاه السوق ديما par exemple الناس تسترزق من السوق؟ par exemple والله تشري des fois تشري مليح وتبيع غالي. donc كيما اليوم اوكتافيا بالزهر، par chance كاين بزاف اوكتافيا، بزاف الاوكتافيا، وفيها السومه مليحة اليوم. اوكتافيا صاروخ تشيكي، ما شاء الله، سيارة ولا اروع، meilleure voiture familiale في البرلين بالنسبة لي اوكتافيا. قادر السوق ما تدخلش ويجيو لي دومونديوها بزاف، donc تبيع غالي. هذا هو السوق، وكما يقول لك الرزاق ربي، فهمتني؟ نطلبوا منكم vous partagez. نروحوا نشوفوا. شوف Coolray 25 هذه واش ماشية جان؟ يسموك 431، 431 هذه اللي فيها toit صغير يا اخي. ها هذه روعه، هاي affaire. الناس اللي يسمعوا النصائح. 31,000، 431، turbo، toit، sièges، l'écran كبير، كلش. 2025 هاي ب 31، ب 40، 45 ممكن يبيعها لك. راك تشوف فيها même chose، فيها غير toit صغير. خلينا sabots rouges، les étriers نسميهم rouges. donc نزيدو نشوفو. لا غير هايلة هذيك. استنى نجيب لكم ال numéro، بالك يحب يعطي ال numéro تاعو. هذه c'est une bonne affaire. يعطيك الصحة جون، تخلي ال numéro تاعك؟ نروح، خلي الرقم تاعك، خلي. 05. ها. 49. 49. 36. 36. 45 47. كلش نقي فيها، كلش. كلش. المهم اللي جاي يشري راه يقلب وكلش الجي. فيها زلحه في ال pare-chocs ولا قدر ما. زلحه في ال pare-chocs، راه زلحه في ال pare-chocs. سومه قريبه يا اخي، مش بعيده، ما بعيدة ما قريبه، هيا ريقل وخلاص. هي ها واللي يشرى راه يقلب عادي، اللي بغى يجيبها نقلبوها له، ولا نرافقوه هنايا في يجيبها l'atelier نقلبوها له، هذيك حاجة اخرى. بصح تروح تشري وحدك، شري وحدك. بصح انا نميز، ما نحطش اي واحد. c'est déjà نحي عليك شويه. شوفوا معايا هاد la vidéo 26، ما عرفتش راهي اليوم، راهي ايش راهي 26 يا هشام؟ 90. ها شحال ماشية؟ zéro. اليوم 90 ولقيت ب 95 ولقيت ب 97، عاطين لهم. واحد يقول لك ليه ليه، parce que ال matériel راه يدخل. هذه شابه، هذه صورتها لكم في فرنسا، جابوها جماعة moins 3، سيارة فخمة جدا. وسمعتوا ال C4 360 un deux PureTech 360، وراه partage والو. دوك نشوف لكم يا جماعه، اليوم هو ما كاينش سخانه بزاف، ماشي اكثر بكثير. كاين ناس جابوا سيارات والله غير تجيب في الكاي اكسات يا اخي. حنايا على بالك الناس تتعاند هنايا، يحبوا la pièce Kardian. شفت هذه؟ شكون يعرف هذه Kardian؟ Généralement كانت في l'électrique وهي Stepway. على كل حال كاع في l'électrique، base تاعها، l'architecture تاعها كامل. هذه مليحة Captur ثاني GT Line، يسقسيو عليها بزاف GT Line. ايجان واش عطاوكم؟ 388. شحال ماشية؟ 95000. يعطيك الصحه. 95388. واش راني GT Line؟ قلب خويا، parce que GT Line وين تسمع GT Line في البيكانطو والله في هذه كنت في 95000 يدور. داروا la grève ثم، حبسوا ثم. وسمعتوا Lifan 33 واش ماشية؟ 8000، 8000. هذه كاسكيطه noire. monsieur واش عطاوكم في ال i10؟ 220. شحال ماشية؟ moteur révisé 375. voilà هاي meilleure voiture كنت فهمتوا عليها وجبتوها، قسم بالله غير meilleure voiture هذه هي. وسمعتوا جان 530. 530، هذه تهبط تولي في 500، واللي جابها اقل. VS 5 او راه يقيس كا عاود يرجع، عاود اطلق له شوية شناوي يقيسك، اطلق له. شوف الاودية، الفخامة تاع ال quattro، احسن نظام تعليق بالنسبة ليا تاع السيارات رباعية الدفع، ثبات رهيب. شفتوا مع ال RS 6 اللي سيناها وال S 6، ال quattro روعه. واش نشوف لكم؟ petit point point 6، راني درتها لكم السوق اللي فات. كاين سيارة درناهم السوق اللي فات، ما همش رايحين miraculeusement يطلعوا والله يهبطوا بسومه كبيره. تعاود تولي الفيديو تاع السوق اللي فات تلقاه. Coolray manuelle عطاوهم 95 400، 95 400. وسمعتوا الاخ 400، هذه auto مش manuelle، ما فيها والو. ها GT Line، سمعتوا رجال 118 ماشيه، 188. خوتنا اللي عنده boîte كيما هذه ولا mécatronique يبعث لنا، نحتاجها. نحتاجو اللي عنده ميكاترونيك تاع la boîte GT Line يعيط لنا، نجيو نديوها، يعطينا حاجة confiance، ما يهمش تكون غاليه، المهم حاجة تاع تركب ما تزيدش تتنحى. واللي عنده سيارة حاب يبيعها، خاوتنا راكم تبعثوا لنا ناس سيارات اللي يقول لك واش راك تفرج في ال live؟ ها يتفرج في ال live. ها شوف هذه retard بصح تما واحد الدقيقه. هذه يسموك؟ سموني 200 درك. 200. واش ماشيه؟ شي 483. ها ال neuf هذه، ها ال neuf TDI moteur increvable هذه. ها روح خلي لهم الرقم هيا. 076 ها 34 ها 82 43. 82 43. هاي يعطيك الصحة. كنا نهضروا معاك، تبعتي سيارة، انا ما نقول لك انا نشو نصور لك في ال Coolray دير 510 ولا 515، انت تبعتي تقول لي نبيعها ب 25، وبعد تقول لا ما حطيتها ليش. انت راح تبيع رايح، راح تجيب للورشة، يجي السيد يقلبها في الورشة، السيد لازم نعطيوه ضمان حنايا. انت تبيع رايح مستراح، مستفيد هو انت. بصح ما تقوليش سومه تاع اكثر من السوق واكثر من، تجيب لي سومه تاع الانترنت تاع التليفون. السوق هو اللي يهضر. هاك تشوف، ها انا نعطيك هذه 26. ها واش ماشي هذه الاخ؟ واش سموك؟ ها ما فيها والو يا اخي، نقية. ها عطاوه 87 ماشي 1300، زيد 10. ويش بيها ب 515 520؟ وانا قلت لكم ف la chaîne مادام كاين حاجة تدخل تسمى اطلق، ما تبقاش حاكم سومه تاع بكري. Lifan هذه manuelle. واش سمعتوا هشام؟ شحال ماشية؟ 2500، عطاوه 76، 2026. وسمعتوا هنا في ال auto هذه جان 53. حد الان الحاكمة روح Lifan، auto ولا manuelle. هذه بورو تاع la Chine وقيله. Coolray، هاك تشوف وين دور تلقى Coolray. هاي الروية، هاي الروي i5، هذه la même، la première fois نلقاها من نهار خرجت. طاق 310 zéro 2200. هذه درنا ليها نفسها نفس الاخرى 1.5. ها هي الروي، يعطيك الصحة. شفتوا الروي KX 1 25 راهي في 70، هاي هضرت عليها وهي خرجت. سمعتوا جان 400 اللي 26 يا اخي، يعطيك الصحة 426. نروحوا شي matériel رقيق لهيه والله نشوفوا الخشين. T-Roc راه 600. اللي عنده واحدة auto كيما هذه بعثها لنا. ما عرف هذه auto ولا manuelle. وسمعتوا جان 820 واش ماشية؟ الله يبارك 136 320. خيرت تدي هذه ولا MG البهيد اللي راهم دايرين تاع latéral. لقى لي السبه، لقى السبه. انت لما تلقى شغل انت تروح للطبيب، انت راسك يوجع من عندك مرض داخل، وهو يعطيك في الدواء تاع Doliprane، يقول لكم زربوا لي ما يجي غير اللي غير روحوا شريوا Doliprane. لقى السبب، لقى السبه. كي هي كان latéral تروح كي تعاودها تسمى راح تزيد تروح. واش هي السبه؟ لقى السبه ثم نعرف بلي voilà عندك une bonne intention. Sinon مد نصائح، ما تخلعوش الناس. ديروها في 1 0، ديروها في بزاف بزاف. Tipo 1.6 2023 24 من 350 حتى 400، حاجة نقيه، فهمتني؟ هذه هي، هذه ليون تلحق 500، الله يبارك. اذا على حساب واش راني نشوف هذا 440، هذه واش ماشي؟ هذه يسموك، الله يبارك، 485، 188 ألف، كراسة مقشرين. أنا أعرف واحد خطرة سيد دار طوموبيل ماشية 90 ألف، قلت له علاه ال volant مقشرة وكراسة مقشرين؟ قال لي كان يسوقها واحد سمين ويخنتش يديه ماهمش ليه. MG 5 ما تلاقيتش بها، MG 5 دوك السيد ما يدخلهاش. هاي كاي كاين منها زوجه سومه باهيه وكاي مليحة c'est la. كاين تيغو، كاين منها ثلاثه، تيغو 4 Pro نفسها تاع la Chine هذه. كاين واحد ثاني بسومه ما شاء الله، 2025، zéro compteur. هذو ناس يحب يبيع، ما يحبش يشقى. Par exemple ما عندوش الوقت يجي للسوق، ما عندوش الوقت يبيع، ما عندوش الوقت يتمسخروا به، يبعثها لنا، ينحي 4 ملايين 5 على السوق ويبيعها. السيد ثاني يديها garantie ويبيع متهني، تلاقاو في بلاصة نقيه، ما يخاف، ما يتوسوس منه ما والو. يجيو soit لل bureau soit l'atelier، voilà. بولو 14 320 et cetera. هاي اتوس 2011 فيها la froid. واش سمعتوا جان؟ قال له طيب 1.9، علاه تحقر فيها 1.9 dCi؟ هذا الله غير موتور غول. انا نقول لك ها الناس اللي تحب القوة والله غالب راه في période ما واش قادر يشري، ضرب وحده 1.9 هكذا dCi، ما شاء الله. دوبلو خويا ما على باليش، خلاص بدات تروح الناس. Bon هذه هي الكاك راهي 413، ال médium 420. راكم شفتوا ليفان واسمو تيروك طارو، راكم شفتوه. سيارات صغار نفسهم نفس السوق اللي فات. اكسن 2006، وسمعتوا les gens هنا واش عطاوك يا خالي؟ 145 2006، ما فيهاش فلوس بيها. 308، سيارة ثاني فخمة ما شاء الله من ناحية le confort. هذه 2013، هذه بالك essence مازوت هذه ولا essence؟ Essence. هذا نفس الموتور اللي كاين في الدوبلو بانوراما نفسه. هذه essence، بكري كان كي تدخلها وكانك دخلت مشكل، دركا غالية. ليفان والله MG، زيد شوية وشري Coolray manuelle. سمعتوا في الجولف جان مازال داير ال live هذاك، واش سموك؟ 470. واش فيها هذه سبيغه؟ شحال ماشية؟ شو الموتور فيها هذه؟ ديزل. هذه والله مليحة هذه 470. المهم هذا هو السوق، بدات سخانه خاوتنا، يعطيكم الصحه. غدوه ندير لكم طارو XR 505، يعني 500 2025. يعطيكم الصحه، ماذا بكم partagez، واللي عنده سيارة حبيبي حاب يعني يكون صادق، ما كله تجيني عندك سيارة مخدوعه ولا تحب تجيني، ما كله راك تعيا، فهمت؟ ما كله حب تبيع ولاد فاميليا، نلاقيهم مع ولاد فاميليا، تبيع مستراح والشاري ثاني ها هو يزيد 2 ملايين والله يشري مستراح. Voilà هذه هي تاخو كيما يقول لك وخلاص. جماعة اللي راهي عنده سيارة poubelle ما كان تجيب لي، كيما بلا ما نهضر على مول الكاك تاع الخطرة اللي فاتت déjà، من بعد نحط الفيديو باه تعرفوا الناس كيف راهي تخدع. باش تعرفوا الناس كيف راهي تاع سيارة جديدة zéro compteur، القالب اللي دار وكيفاه. ومانيش حاب نهضر على القوالب هذو باش ما نوليش يديروهم، ولكن راح نهضروا عليها. ما تجينيش ونشوفك نعرفك، شوف طوموبيل نعرفها. سبحان الله، مازلنا نتعلموا، لكن كل انواع التكلاح تكلحنا. 15 سنة وحنا مع السيارات، ماشي اليوم ولا البارح والله، وقرينا عليها السيارات وسافرنا على جال السيارات وكلش. donc c'est pas la peine حاجة ما تعرفهاش، عندك défaut. والله الخطرة اللي فات السيد عنده 2 litres TDI راح يطيشها في السوق. انا نصحته، قلت له ها هو عندك ال doseur ما تعاودوش، وعندك كذا، روح programmer. وريت له واحد الطريقة ويصوفا الموتور تاعو وصوفاه، ولا صادق، ماشي باه يخدع الناس. والله حنا نعاونوك، نمد لك نصيحة كيف تخدم موتورك، ها واش دير لها باه تبيعها وتجيب لك السومه وتبيع صافي. هذه هي، يعطيكم الصحه، سلام.